السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم رجعت لكم فيديو جديد على قناة نادية وغزلان، ومرحبا بالناس اللي انضموا للقناة ديالنا، ومرحبا بالناس اللي منضمين ديجا في القناه ديالنا الدار داركم. وتنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحه جيده، والله يرفع علينا هذا الوباء يا رب، ونعيشوا طبيعيين كيف العاده. ومرحبا بكاع الناس وبحبابنا في المغرب وخارج المغرب كاملين. وما تنساوش تدعموني باللي لايك وبتفعيل الجرس وبارطاجيو مع احبابكم كما العاده، كما تنقول لكم ديما في كل فيديو. اليوم جبت لكم واحد الفيديو اللي رائع وغادي تستافدوا منه جميع بنات نساء، جميع الناس اللي تيشاهدوا عندنا هذا الفيديو يستافدوا من هذا لي ماسك اللي غادي نعطيكم، اللي هما رائعين. وما تنغبر عليكم ما الا تنعرف راسي غادي يجيب لكم الجديد، وتنجرب في راسي هذا نطلق الفيديو باش بنادم ارضي عليك وتدي من عنده دعيبات زوينين، ماشي يقول للناس راه خرجتوا لينا على البشره ديالنا ولا شي حاجه. تنجرب الحاجه ونجربها تنجيبها لكم من الفيديو. وتنبغيكم كلكم وكاع الناس اللي تيشجعونا، تنبغيهم من القلب، والله يجازيكم بالف خير. الله اللي غادي يجازيكم على الخير كما تنقول لكم كيف ديما. اليوم جبت لكم واحد الماسك اللي شي حاجه طوب وغادي يخرجكم كي الوريضات كما تنقول لكم ديما، غادي يردكم يا البنات كي الوريضات، وغادي ترجعوا مازال القناه ديالي واستافدوا. لي ماسك اللي كنت مشاركه معكم استافدوا منهم ورجعوا جربوهم، راه ما عندهمش زعما ما غاديش يضركم ما والو، غادي غير ينفعوكم وغادي يفتحوا لكم البشره، وغادي تقولوا ها اللي قالت لاله غزلان. هادشي اللي كاين. يلا جبت لكم اليوم ماسك ديال الخيار، كاين اللي تيعرفوا كاين اللي ما تيعرفوش، كاين اللي تيعرفوا ما عمرو جربوا، تيشوف الناس وتيتشجع، تيشوف الناس اللي جربوا البشره ديالهم وتيتشجع، تيقول ارا نجربوا، راه السيده اللي وراتو لينا جرباتو. وجبت لكم هذا الماسك ديال الخيار. تشدوا واحد الخياره وتشدوا واحد مثلا باش ندخلكم اصلا المطبخ باش ما نطول لكمش في الفيديو، باش تصنتوا تبارك الله، راه كلشي عنده العقل كلشي تيفهم. المهم جبت لكم واحد الخياره، تكون خياره صغيره، وتقبطوا واحد الحكاكه، ما ديروش في داك الطراب الكهربائي ولا شي حاجه، ما ديروش في مولينكس باش ما يجراش لكم، حيت عرفتوا الخيار تيطلق بزاف، واحد النسبه ديال الماء ديالو كاينه فيه واحد النسبه عاليه 90%، تيدير لينا واحد النسبه عاليه. تقبطوا غير الحكاكه وتشدوا الجهه الرقيقه ديال الحكاكه وتحكوا ديك الخياره الصغيره. ومنين تحكوا هذيك الخياره الصغيره اللي غادي نوريكم، ها هي الطريقه، راه حكيتها جبتها لكم اصلا ديجا استعملتو. ها هي الطريقه، ها الكاميرا غادي يبان لكم كلشي. ملي تحكوا ديك الخياره في الحكاكه الصغيره تشدوا معلقه ديال دانون طبيعي اللي هو الزبادي، حنا تنقولوا دانون مسوس اللي هي الزبادي، تشدوا معلقه وحده، معلقه صغيره وتخلطوا. ما تقبطوش دانون طبيعي كامل وتخويوه مع الخيار باش ما يجراش لكم بزاف. وهكا هذه هي النتيجه ديال الخيار، وتابليكيوه في الفيزاج ديالكم مزيان ومده واحد 20 دقيقه، وتسترخاو كاع اللي فيه التعب وداكشي. منين يسالي شغلو النهار كامل، في الليل يجلس يدير واحد الوقيته ديال هذا الماسك ديال الخيار ومعلقه ديال دانون الطبيعي، يديروا على وجههم مده 20 دقيقه، وراه تيلق البشره الدهنيه، البشره الجافه، كاع الانواع البشره. اصلا الخيار ما غادي يضركم ما والو. وبالنسبه للناس اللي تيعانيوا من البشره الدهنيه وتدير لهم واحد التعب في حياتهم وتيتعرضوا بزاف لاشعه الشمس، استعملوا هذا الخيار ومعلقه ديال دانون طبيعي. اصلا دانون طبيعي راه فيه الفوائد اللي يحسن لكم من اي حاجه. بالنسبه للناس اللي تيعانيوا من الحساسيه ما يديروش الحامض، ما يديروش العسل الحر، حيت العسل الحر والحامض راه مجهد على البشره. هادو هي بالنسبه. اما الناس اللي عندهم الحساسيه جافه يستعملوا المهم العسل والحامض، هادشي اللي عرفت. اما انا بالنسبه ليا كاع لي ماسك ديالي تنستعمل فيهم دانون طبيعي. وبالنسبه للناس اللي عندهم الحساسيه ما يستعملوش العسل الحر وما يستعملوش الحامض البشره ديالهم، حيت تتنشفوا ممكن يوقع لكم شي مشكل بحال مثل حب الشباب وبزاف المشاكل. صافي ديروا معلقه ديال دانون طبيعي ومع خياره صغيره وابليكيو على الوجه ديالكم مده 20 دقيقه، وغادي ومن بعد تغسلوه بالماء بارد.
الماء البارد اللي عنده واحد النتيجه اللي رائعه. كاع الماء بارد، كاع منين تكونوا كاع اصلا تدوشوا ولا شي حاجه وتتغسلوا الماء دافئ، كملوه بالماء شويه يكون بارد المهم، باش اللحام وداكشي يتجبد لكم. وبالنسبه للوجه دائما تنصحكم البنات غسلوه بالماء البارد. وبالنسبه للناس عاوتاني نرجع لكم اللي تيعانيو من البشره الدهنيه، منين يدوشوا ويخرجوا يلقاو تيخرج لينا من الدات واحد الزيوت كتير، قبطوا طوبه ديال مكعب ديال الثلج ويطليو على وجههم، راه تشوفوا النتيجه تيتسدوا دوك المسامات، ما تيبقاوش اصلا مفتوحين ولا تيديروا لكم شي مضره ولا شي حاجه تيتسدوا. ودائما نصحكم وقت ما خارجين ولا هكا كان عندكم الاوقات الفارغه، شدوا ما ورد، داك ما ورد اللي فيه البخاخه وديروه على وجهكم وغادي تشوفوا المسامات راه تيتسدوا. وإلا كنتو خارجين هكا وتعزلتوا في شي بلاصه، قبطوا ما ورد وديروه في الصاك ديالكم وديروا لوجهكم، راه عنده واحد النتيجه اللي رائعه. المهم شدوا رجعوا للخيار. قبطوا واحد الخياره مع معلقه ديال دانون الطبيعي وديروه لوجهكم وتشوفوا النتيجه، راه تيليق البشره الدهنيه والبشره الجافه. هذا الماسك راه رائع وغادي تشوفوا، راه واخا تستعملوه يوميا البنات راه ما عندوش زعما شي مضره ولا تخافوا. حاولوا تستعملوا كاع اللي تعطل يساكي نهار ويستعمل نهار، هادشي تساليو شغلكم وتساليو شغلاتكم اللي تيكون عندكم نهار كامل. وملي تبغيو تقربوا تنعسوا ديروا هذا الماسك واحد 20 دقيقه وتشوفوا النتيجه ديالو، راه غادي يعجبكم ورائع. وردوا عليا الخبار كما تنقول لكم. وجبت لكم يا لالات العيالات، جبت لكم واحد الماسك اللي هو رائع وغادي ديروه ابري شامبوان. اي شامبوان تستعملوا للراس ديالكم استعملوا مورا هذا الكريم اللي هو رائع، اللي هو ديال افوكادو. الكريم ديال الافوكادو تيتباع في باغا فارماسي ناتور بوكس. ناتور بوكس راه تلقاوه في باغا فارماسي البنات، ديال الافوكادو اللي هو رائع وما غاديش تندموا عليه. هو راه كريم البنات اللي هو رائع وما غاديش تندموا عليه. واي شامبوان استعملوه مورا شامبوان، ما تديروش الديميلور ولا شي حاجه، حيدوا داك الديميلور اللي تديروه مع الشامبوان ديالكم واستعملوا هاد ناتور بوكس، راه غادي يعجبكم وليه فعال قوي. وغادي نقول لكم طريقه الاستعمال ديالو البنات. المهم منين تغسلوه في الدوش وتساليو اي شامبوان عندكم، اي واحد يستعمل اي شامبوان، غادي حيدوا الديميلور واستعملوا هاد ناتور بوكس اللي هو مقاد من الافوكادو، وراه فيه واحد الرائحه اللي رائعه وغادي تعجبكم ما غاديش تندموا عليه. وقبطوا طريقه الاستعمال ملي تغسلوا شعركم، المهم بلي كلشي اللي تستعملوا غادي تقبطوا كل زغبات الشعر غادي تقبطوا هاد الكريم وديروه لشعركم مزيان وتجلسوا تديروا داك بان الدوش وديروا الصابون اللي تستعملوا، تخليوه غير واحد 20 دقيقه هكاك. المهم تحسبوا ديروا داكشي اللي تديروا مورا شامبوان واستعملوه وخلوه في الفروات الراس وموراها غسلوا. ما ديروا لا ابغوس لا والو البنات، غير غسلوه شلوه هكاك صافي وقبطوا. ما ديروا لا استيك لا مقبط لشعركم لا والو، قبطوا فوطه ملي تسالوا الغسيل وجمعوا شعركم بديك الفوطه صافي وخرجوا المهم من الحمام وتشوفوا بضغط ليه النتيجه. اقسم بالله يا البنات الا نتيجه رائعه بحال دايرين بغوشينغ. انا تنقولها وتنعاودها، ما عرفت الحاجه منين جربتها وعطاتني النتيجه جيت شاركتها مع الحباب ديالي وداكشي تندير لنفسي راه تنشاركو معكم. اش خاصه انا عندي الحباب زوينين ومتبعيني ولي كومونتير تيضلوا يفرحونا بهم وما نشاركش معاهم. ايوا واش باقي بغينا من هاد الدنيا؟ هادشي اللي كاين البنات. يلا وديروا لي هاد ناتور بوكس وردوا عليا الخبار وخذوهم باغا فارماسي. سيروا عند باغا فارماسي وقولوا عطينا ناتور بوكس، غنكتب لكم السميه ديالو في صندوق الوصف ديال افوكادو. اللي واخدو راه يكون عارف النتيجه ديالو، اللي ما واخدوش وما عارفوش ياخذوا ورد عليا ديال افوكادو تديروه ابري شامبوان. المهم ردوا عليا الخبر البنات وراه ديجا شاركت معكم الماسك ديال الافوكادو اللي فيه المنافع قويه. ديروا بالنسبه للبنات اللي الافوكادو اللي داروه قال لك استعملوه عطاهم نتيجه زوينه، واللي تتوقع عليه الحساسيه ولا شي حاجه ما يديرش ديك الافوكادو. المهم كل واحد البشره ديالو، انا تنجيب لكم داكشي اللي تيليق ليا البشره ديالي. وبالنسبه ديروا الخيار مع معلقه ديال دانون الطبيعي وابليكيو مده 20 دقيقه. ها هو البنات شوفوا
شفتو فاش تديروه في الحكاكه احسن من داك الطحال الكهربائي، حسان بألف درجه. صافي وابليكيو على وجهكم وغادي تشوفوا النتيجه. والمهم البنات هاد ناتور بوكس تا هو خذوا هذا للشعر ديالكم. واخا الشعر تا صابغين ولا عاملين لي ميش ولا اللي كان، المهم استعملوا هاد ناتور بوكس مورا شامبوان. اي شامبوان تستعملوا حيدوا الديميلور ديالو، استعملوا هاد ناتور بوكس وشوفوا النتيجه ديالو. المهم ديروا شي باندوش ولا شي حاجه تغسلوا شعركم، ولكن ما تغسلوش ما تقبطوش شعركم وديروا لابغوس ولا شي حاجه. قولوا لي النتيجه كي غادي تجيكم، وكاع الوصفات اللي تندير لكم راه حتى تنعرفهم غادي يلاقوا وتعطوني واحد المفعول قوي. وتنجرب داكشي علاش تنخبر عليكم، تنجرب الوصفه وتنبحث عليها مزيان وتنشوف لا نمشي زعما شي حساسيه ولا شي حاجه. ملي تعطيني النتيجه تنقول نمشي نشعل ديك الكاميرا ونهضر مع الحباب ديالي ونشارك معاهم هاد الوصفات اللي رائعه وتعطيو واحد المنتوج اللي قوي. وخذوا لي هاد ناتور بوكس، انا راه تنأكدها وتنعاود نأكدها، خذوا ناتور بوكس والله ما تندموا البنات. خذوه من بارافارماسي اللي هو رائع ديال الافوكادو. والافوكادو راه بالنسبه للناس تبارك الله اللي واعيين غادي يعرفوا المنفعه اللي عنده. لا بالنسبه للافوكادو اللي كنت درت قدامكم فاش كنت درت لكم الوصفه ديال الماسك، وهذا ديال الشعر، خذوا راه ما غاديش تندموا. راه الثمن مناسب للجميع البنات، سيروا تشوفوا الثمن وغادي يجيكم مناسب. راه ماشي شي ثمن اللي مرتفع، زعما في المستطاع ديال كل شيء، راه ماشي شي ثمن اللي خيالي. وردوا عليا الخبراء البنات، وشكرا بزاف على التعاليق ديالكم الزوينين وعلى التعاليق اللي تفرحونا كيف العاده. وشكرا بزاف على المشاهدات ديالكم، وما تنساوش تدعمونا بلي لايك لي لايك لي لايك وتفعيل الجرس وبارطاجيو مع احبابكم ومع الاصدقاء اللي تتعارفوا باش الفائده تعمم على الجميع وانتم تستافدوا حتى نستافد من المشاهده ديالكم. وعملوا لينا مشاهده كامله، راه اللي جا الخط يدبر راسه عنده العقوبه ما باقيش نبان لكم وشجعوني بلي لايك وما تجروا لا خط لا غشان، راه الله شاهده الصقعين هذا الشيء اللي كاين. وديروا لي مشاهده كامله وديروها الام ديالكم باش تشجعوني. ما حد المشاهدات يطلعوا وانا تنتشجع تنقول راه نمشي ندير له شي وصفه نجربها واخا نقص فيها شهر، المهم نجربها ونشاركها مع الحباب ديالي. وهذا ما كان، والله ما تنسخى بكم، ولكن الوقت خاصني نمشي عند ولدي ادم تيتسناني. هادشي اللي كان، الله يحفظه ليا ويحفظ الوليدات المسلمين ورفع علينا هذا الوباء ونعيشوا بخير وعلى خير. وراه تنحبكم واحد المحبه لله. وشكرا بزاف على الحب ديالكم وعلى التعاليق وديال تنحبوك غزلان. انا تنحبكم من كل قلبي، تنحب كل شيء. راه المحبه في الله راه مزيانه تنحبوا كل شيء، المهم بالقلب الصافي. والله يسر لكم ويسر للجميع ويحفظ امه محمد ونعيشوا بخير. قبل ما نقطع فيديو دعوا لي مع واحد خالتي الله يخليها ليا، راه 40 دعوه مستجابه، ولكن انا عندي اكثر من 40 دعوه، كثار من 40 عندي الحباب كثار تبارك الله. دعوا لي مع خالتي بالشفاء، عزيزه عليا راه في مثابه ماما، الله يخليهم لينا ويطول عمرهم. وراه الا فتو تقول لك 40 دعوه مستجابه، ولكن انا متقنه عندي اكثر من 40 دعوه. والله يحفظ ليا خالتي ويشافيها ويحفظها لوليداتها ويطول الله عمرها، وان شاء الله نشوفها ديما بخير وعلى خير وبصحه جيده. ويحفظ كاع خالاتي اللي تيشوفوني في هذا الفيديو ويستر لهم ويحفظ لهم وليداتهم ويستر للجميع. ويلا ودعوا لي مع خالتي الحبيبه في لي كومونتير، الله يشافيها ويخليها لوليداتها. وشكرا لكم بزاف بزاف، وتنبغيكم من كل قلبي اللي تتشجعونا وتتساندوا دائما قناتنا، ودائما تقولوا قناتكم متفوقه وغاديه الفوق الفوق. الى فيديو جديد ان شاء الله، ودمتم بخير. الى اللقاء، مع السلامه، دمتم في رعايه الله، والى اللقاء الى فيديو جديد ان شاء الله. عليكم غرو بيزو، باي باي، الله يحفظكم ويطول عمركم، باي باي.